مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. فضلا وليس أمرا، لا تنسوا دعمنا في القناة بالاشتراك ولايك ليصلكم كل جديد. أثارت تدوين نارية نشرها أحد مربي الماشي على موقع فيسبوك موجة جدل واسعة في الأوساط المهنية بعدما وجه اتهامات مباشرة لبعض الجزارين بتحقيق أرباح كبيرة في أعقاب إلغاء شعيرة الذبح خلال عيد الأضحى الماضي، معتبرا أن الحديث عن غلاء أسعار الأضاحي لم يعد له أي مبرر. التدوين التي انتشرت بسرعة كبيرة عبر صفحات مهتمة بالشأن الفلاحي أعادت إلى الواجهة سؤالا حارقا: من المسؤول الحقيقي عن استمرار ارتفاع أسعار اللحوم رغم تراجع الطلب الموسمي المرتبط بالعيد؟ وأكد صاحب التدوين أن أسعار اللحوم الحمراء ظلت مرتفعة بشكل لافت رغم غياب الضغط الكبير على السوق، معتبرا ذلك دليلا أن بعض الجزارين استغلوا الظرف الاستثنائي للحفاظ على هوامش ربح مرتفعة. كما نفى بشكل قاطع أن يكون الدعم الموجه لمربي الماشية سببا في هذا الغلاء، مشددا على أنه لا يغطي سوى جزءا بسيط من الخسائر التي تكبدوها. ولم تتوقف التدوين عند حدود الانتقاد، بل حملت تحديا صريحا ادعى صاحبها الجزارين المشككين في هذه الاتهامات إلى عرض اللحوم بسعر 50 درهما للكيلوغرام بدل الاستمرار على حد تعبيره في تحميل الكساب مسؤولية ارتفاع الأسعار. وفي المقابل حرص على التمييز بين الجزار المهنيين الذين يحترمون أخلاقيات المهنة وفئة أخرى اتهمها بالسعي وراء البوز وتشتيت الانتباه عن جوهر الأزمة. ويأتي هذا السجال المحتدم في وقت تتصاعد فيه شكاوى المستهلكين من استمرار غلاء اللحوم رغم الإجراءات الحكومية الرامية إلى تهدئة السوق. ويرى متابعون أن تبادل الاتهامات بين مربي الماشية والجزارين يكشف عن اختلالات عميقة داخل سلسلة تسويق اللحوم، تمتد من الإنتاج مرورا بالوسطى والنقل والتوزيع وصولا إلى المستهلك النهائي الذي يظل الحلقة الأضعف والأكثر تضررا في ظل غياب الشفافية حول هوامش الربح الحقيقية. شكرا لكم على المتابعة وإلى الفيديو المقبل.